اليوم العشاء من مطعم التل الشامي في إمارة دبي، راح نتناقش في هالصينية الصغيرة عند هالمساء. خلينا نسمي بسم الله وندخل في الشباب. ما استطعمت، بدها عضة تانية. هاي الخبزة لازم نشيلها. نهنه نهنه شوية شيش طاووق مع كباب. شو هدول؟ لا تقلي دهن يا يما. بتلفوها هيك، بتجيبوا المايونيز وبتغطوها غطة في هالمنظر هاي. يا إلهي شو صار ماني آكل مشاوي. الشقف رايح نيفة. بتعرفوا صار بدها هلا شطة بسكر، مش هتقدر تغمض عينيك. خليها هاي الشطة هون، والله طيبة مع الأكل. يا يما. المطعم موجود في ال International City في دبي. المطعم اسعاره جدا جميلة. هاي الصينية كلياتها ب 175 درهم، فيها تقريبا 3 كيلو، وضمن هاي لسه ما دخلنا فيها. فروج المشوي، حط فليفله، بندورة. اتوقع هيك صينية بتكفي 5 اشخاص على المرتاح، طبيعيين طبعا. هلا اجى وقت محبوب الجماهير، الفروج مشوي. ما شاوينه كتير، ما نشفان، اذا انتبهتوا على اللحم شايفين. انا روح قلبي الدهن على الحلو. بيعطوكم حمص ومتبل وتوم، كتير قصص. كمان بتجي السلطة مع هالصينية، سلطتهم خشنة مبينة طيبة. حس حالي عم باكل مشاوي في البر. الله يعطيك ألف عافية يا رب. شكرا. صراحة اجى على بالي دوق الساندويش عندهم. ملاحظين شد بدنا بالجبنة؟ خلينا نبلش بال crispy cheese. هلا جينا على الفاهيتا يا معلم. شوف لي، قالوا لي هذا المنظر نفسه نفسه للزباين، فأنا بدي منكم إذا جيتوا وجربتوا المطعم نفس المنظر تاخذوه بهالمنظر هذا هيك. شايفين شايفين طيبات السندويش، بس المشاوي انجح عنده. الحمد لله رب العالمين. هذا كان عشاء اليوم، عشاء خفيف نظيف، ما بدنا ننتقد لانه عاملين ريجيم وقاسي هالايام. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، وكالعادة يا ساده الصلاة والحبيب تجلب السعادة.